كبيرة صغيرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي ن partager معكم شاطئ ديال مولاي بوسلهام. الأغلبية ديال الناس ما كيفكروش أنهم يجيو يزوروا، ولكن صراحة غادي نقول لكم باللي هو شاطئ زوين بزاف وم calme وما فيهش داك الازدحام. يعني كاع اش غادي نقول لكم، الناس قلالين اللي كيجيو لهذا الشاطئ. يعني يمكن لكم تجيو باش ت profiter وتخيموا نتوما مرتاحين، وما كاينش حتى هادوك ديال les parasols اللي تخصك ضروري تكري parasol عاد تجلس. يعني جيب parasol ديالك، جيب الجلسة ديالك وجلس مرتاح. صراحة عجبني بزاف، وبحر كنت الصراحة كنسمع عليه بلي هو ما نقيش موسخ، mais الصراحة عجبني، بحر نقي وزوين بزاف. هانتوما كتشوفوا معايا شاطئ مولاي بوسلهام، ها الامواج ديالو، ها الشاطئ كما كتشوفوا كيمتد على هاد الطول هذا حتى لهنايا وانتم غاديين. يعني هاد l'espace هذا كامل ديال la côte يمكن لكم تجلسوا في البلاصة اللي عجباتكم وفي تعوموا في الجهة اللي عجباتكم. كما قلت لكم هو راه خاوي ما عامرش بزاف بالنسبة للناس اللي ما كتبغيش الازدحام وكتبغي تجلس بوحدها وتكون مرتاحة. فهذا الصراحة شاطئ زوين بزاف غادي ننصحكم به. غير بالنسبة للمدينة ديال مولاي بوسلهام، الحاجة الوحيدة اللي غتلقاو فيها مشكل هي انها مدينة صغيرة، ما كاينش فين تسارى، ما كاينش فين تدور. يعني هي صالحه فقط للناس اللي كيعشقوا البحر، يعني غيجي غير باش يرتاح ولا يجيب الوليدات انهم يلعبوا، وما مساليش انه يخرج ويدور ويتسارى في les malls وداك الشيء. يعني هي مدينة صغيرة بزاف، ما فيهاش les boutiques، ما فيهاش السواق، غير داك الشيء حدو قدو كما كنقول. والنصيحة ديالي هو انكم ضروري تجيبوا معاكم الخضرة ديالكم، تجيبوا معاكم الاكل ديالكم. واخا غتلقاو هنا الخضرة وداك الشيء، mais داك الشيء قليل. يعني من الاحسن اللي غيجي يجلس هنا واحد 4 ايام ولا 5 ايام يجيب معاه الماكلة ديالو هكا باش تكون مرتاح وت profiter من البحر. يعني تجي تقدر تجلس نهار كامل هنايا بلا ما يمشي لك النهار في التقضيه. بالنسبة للناس اللي غادي يسولوني على الكرا في مولاي بوسلهام، فغادي نقول لكم انا جيت في le mois 9، يعني في شهر 9، لقيت الكرا ب 250 درهم. appartement زوينة جديدة، نقية بزاف. يعني بالنسبة للكرا الحمد لله الثمن كاين هنا زوين. كنظن حتى في شهر 8 ما غاديش يكون داك الغلا اللي كاين في المناطق الشمالية. وهادشي اللي كاين، وكنتمنى انكم حتى نتوما تجيو وتزوروا مولاي بوسلهام وت profiter من هذا الجو الرائع والجميل والامواج ديالو كما كتشوفوا. اصدقائي كنتمنى باش الفيديو ديال اليوم يكون على الاعجاب ديالكم. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم، الى اللقاء في فيديو لاحق ان شاء الله.